كنت اتفرج على حد على اليوتيوب مشهور قوي بس انا نسيت اسمه، كان بيتكلم على الكتاب بتاع ال5 سكند رول ده، وقال لك ان حياه الكاتبه بتاعه الكتاب دي اتغيرت بس مجرد ما هي سمعت الكاونت داون بتاع الصاروخ. كانت قاعده وكانت حياتها كلها بايظه، كانت بتتفرج على التلفزيون عادي، فشافت فيديو بتاع انطلاق صاروخ طلع القمر او طلع الفضاء، يعني معرفش كان رايح فين بس صاروخ طالع. فالصاروخ ده في التلفزيون كان فيه عد تنازلي، العد التنازلي اللي هو 5 4 3 2 1، فالصاروخ انطلق. قال لك ان ال5 سكند دول هم بعد عد 5 ثواني اتخذ قرار ان الصاروخ ده يطلع. بيقول لك ان الحته دي غيرت حياتها خالص لدرجه ان هي قالت انا هستخدم ال5 ثواني دول في كل حاجه في حياتي. فمثلا لو بصحى الصبح والمنبه بتاعي بيرن، وبعد ما المنبه بتاعي بيرن بعمل سنوز فبيرن تاني، فبعمل سنوز تاني وبعمل سنوز 3 4 مرات. البنت دي قررت ان هي ما تعملش سنوز، واول ما المنبه يرن تقول 5 4 3 2 1 وتقوم. مجرد ما قامت حست بانتعاش وحست بحاجات كتير قوي، وحست بريورد اكشلي، حست ان هي عملت حاجه، والحاجه دي هي ان هي قامت من على السرير، يعني هي ما عملتش اي حاجه تاني، هي بس عدت كاونت داون من 5 لحد 0 وقامت، ما عملش اي حاجه تاني. فال5 سكند رول دي بتقول لك انت اي حاجه عايز تبدا فيها عد من 5 لحد 1 وابتدي، ومجرد ما ابتديت مجرد ما هتنتهي. تشيرز. لو عجبك الكلام ده اعمل لي كومنتس هنا، تلاقيني بطلع لك تاني كل يوم.